السلام عليكم. اليوم راح نتحدث عن من أحد فوائد حشيش السعال إنها برضه بتسهل الإسهال وبتعالج أي مشاكل في الإسهال، منشط عام، وكمان بتعالج الانتفاخ المزمن بالرئة وحالات تليف الرئة بمادة السيليكوز. من الواضح إن حشيش السعال هي أهم وظائفها هي الجهاز التنفسي بلس الجهاز المعدة، اللي كثير من الناس بيواجهوا مشاكل في جهاز المعدة، فهنا يجب علينا دايما ان احنا نتعامل مع حشيش السعال بحرص جدا عشان ما تاثرش بالسلب علينا. بالنسبه لطريقه التحضير والاستخدامات لكل طريقه معينه عشان نقضي على امراض الجهاز التنفسي زي البلغم، زي السعال، زي اي مشاكل في الجسم، لها طريقه خاصه بتلاقيها دايما في الوصف بتاع البتاع. شكرا، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.